انتوا العرب ما فيش فيكم فايده. العرب اعداء الساميه. يا ابني اذا كان احنا اصلا ساميين هنعادي نفسنا ازاي؟ العرب عايزين الحرب، انتوا همك. احنا همك وانتوا جزارين. ايه رايك بقى؟ انتوا نسيتوا انتوا اتعدلت الناس وهم بيصلوا. نسيت صفقه وشاشيله. لا اوعى انت. ده انتوا بتفتروا على اطفال العرب كل يوم. اوعى. طول عمري بشوف اللقطة دي لهنيدي بس عمري ما فهمت معناها ايه، ولما فهمت عرفت ان الموضوع ولا لعب كبير قوي بالتاريخ، خصوصا ان القصة تعتبر دينية. في تاني حلقة من حلقات بودكاست اعرفك بيه خليني اعرفك بيه ابناء سيدنا نوح وايه علاقتهم بمعاداة السامية. السلام عليكم، يومكم لذيذ جدا جدا جدا، والموضوع بيرجع لسيدنا نوح. سيدنا نوح كان عنده 4 أبناء، سام وحام ويافس وكنعان أو يام، يعني هو يسمى بكنعان وفي بعض المصادر الأخرى بيسمى بيام. كنعان من أول الفيديو كده هيخرج من حسبتنا خالص، وده ليه؟ لأن هو اللي قال لسيدنا نوح إن هو هيأوى الجبل يعصمه، ولكن بسم الله الرحمن الرحيم لا عاصم اليوم من أمر الله. طب والثلاثة الباقيين؟ الثلاثة الباقيين هو اللي منهم نسل كوكب الأرض كله لحد يومنا هذا. لا معلش يا ثانية واحدة، أمال فين نسل باقي البشرية؟ بص، المسافة ما بين سيدنا آدم وسيدنا نوح ما كانتش كبيرة، لذلك قوم سيدنا نوح كانوا البشرية كلها، بدليل ان السفينة كان فيها زوجين اثنين من كل حيوان. يعني الطوفان لو ما كانش هيصيب كوكب الأرض كله ما كانش فيه داعي ان هو يحمل الحيوانات دي، ويمكن وقتها كمان ما كانش يبقى فيه داعي ان هو يعمل السفينة من الأصل، كان ممكن يهاجروا لمكان تاني فقط، ولكن الطوفان كان يشمل البشرية كلها. لذلك البشرية اتقسمت نوعين، اللي آمن جه ونجي واللي ما آمنش غرق. لو انت فايق معايا تسألني سؤال مهم قوي، طيب فين نسل باقي الناس اللي كانت على السفينه؟ سبحان الله ربنا ما ارادش ان نسلهم يكمل ليومنا هذا. ده كمان انا شفت فيديو للشيخ عثمان الخميس بيقول ان هم اصلا ما خلفوش، يعني ربنا اراد ان اولاد سيدنا نوح بس هم اللي يبقى منهم البشريه دي كلها. والدليل هو سوره الصفات ايه 77، بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا ذريته هم الباقين. لذلك سيدنا نوح بيسمى بآدم الثاني أو آدم الأصغر، لأن البشرية كلها من نسله اللي هم نسل سيدنا آدم. أنا برضو لحد دلوقتي ما فهمتش إيه علاقة أبناء سيدنا نوح بمعاداة السامية. خلينا نعرف إزاي البشرية هتتقسم، وإنت من هنا هتبدأ تفهم إيه علاقة ده بمعاداة السامية. أولاد سيدنا نوح هتتقسم منهم البشرية كالتالي: ذرية حام هم أصحاب البشرة السمراء، وذرية يافس هم بلاد فارس وآسيا والشعوب الأوروبية، يعني البيض والصفر. طيب وسام؟ نسل سام هم اللي سكنوا شبه الجزيرة العربية والعراق القديمة وسوريا ولبنان وفلسطين الجميلة، لذلك سام ملقب بيه أبو العرب. مش عارفة أنا لمست في حاجة مرة واحدة، معنى كده إن العرب ساميين؟ يا راجل أمال هنيدي بيقول إيه من الصبح؟ ده أغلبية الساميين عرب. خلي بالك بقى إن السامية بترتبط بالعرق مش بالدين. يعني خلينا أسألك سؤال، لو مسلم أمريكي يبقى سامي ولا لأ؟ شاطر، ما يبقى سامي. لكن لو مسلم او مسيحي او يهودي من الدول اللي احنا ذكرناها يبقى سامي ولا لا؟ ايوه يبقى سامي. وهنا هيبقى في سؤال مهم جدا جدا جدا، هي ليه معاداة السامية اقتصرت على اليهود بس؟ كله من الصحفي الالماني ويلهام مار، لانه اول من استخدم المصطلح ده سنة 1879 في كتابه انتصار اليهودية على الالمانية من منظور غير ديني. هو كان عايز يوصف العداء ضد اليهود في اوروبا طبعا وقت الهولوكوست بمعاداة السامية، وبسبب جهل المؤرخين الموضوع بدأ يهب منهم شوية بشوية، فنسيوا اصلا ان العرب تبع الساميين، وده لجهلهم بالاعراق، او يمكن يكونوا قاصدين. المهم ان العرب طلعوا بره المفهوم خالص. ولكن لو سألتني هو السؤال الأصح هي ليه معاداة السامية اقتصرت على معاداة الصهيونية؟ يعني لو جيت تعارض اللي بيحصل من ظلم وقتل ومذابح يتقال عليك انك معادي للسامية. على فكرة انا ضد اللي بيحصل في غزة، معادية للسامية يعني؟ لا انا بس مش عايزة ناس بريئة تموت. معادية للسامية يعني ازاي هبقى معادية للسامية اذا كنت انا اصلا سامية؟ طيب الهولوكوست كانت معاداة للسامية، ايوه كده انت معانا. ايوه ما هو اللي بيحصل دلوقتي برضو في غزة معاداة للسامية. شايفين معاداة السامية اهي؟ ما تستغربش لما اقولك ان الهولوكوست معاداة للسامية، لانها كانت معاداة لبشر عزل مسالمين ساميين. وهنا هننهي في سؤال مهم، لو كل جريمة بتحصل كل سامي هي معاداة للسامية، يبقى مين فينا اللي معادي للسامية؟ ما تنساش تقوله في الكومنتس. شكرا انك اتفرجت على الفيديو للنهاية. لو عجبك الفيديو ده ما تنساش تدعمه بلايك وتسيب لي رايك في الكومنتس، ومادام عجبك المحتوى يبقى ما تنساش تعمل لي فولو عشان تشوف كل الفيديوهات الجديدة. شكرا انك اتفرجت على الفيديو للنهاية، مع السلامة.